لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله سيرين فالنا نينا هو سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله بن عبد المطلب براو ياسم عبد المناف خزيب كلاب مرتك لا قالب القلباء ثم فخر ثم مالك بن قيس كنانة خزيمة وزاو مدركة إياس مدار ثم النساء ثم مات نتنان الكرماء فتلقى تبقي يا رسول الله فتلقى نسبين جل محمد فتلقى كندير جل محمد فتلقى نهرنا بن كلاب اللهم من فرات سفر ينتي الله محمد هو مختار من قارب ثم مختار من دائر أتانينا مراو لقى صديقا في مرتا كنت بوغوا يا سيدنا مراو ينتي الله محمد لم يزل ما يزل مسكنا به يوم الجمعة مبارك جماو